لو انت صانع محتوى جديد وعايز تبدأ في المجال وعايز تعرف تشتري ايه وتشتريه امتى، النهارده في الحلقة دي هنتكلم على اهم حاجات محتاجهم كصانع محتوى عشان تبدأ، والاسعار وتفاوت الاسعار وتجيبها امتى في اي عروض عشان تجيب السعر الاحسن، وفي نفس الوقت تجيب حاجة value for money يعني قيمة مقابل سعر. ايه احسن الاجهزه اللي ممكن تجيبها، سواء اضاءه سواء صوت، ونشوف 3 كاتيجوري. لو انت اون بادجت ولسه بادئ وعايز حاجه بس تمشيك، او انت اوريدي بادئ في صناعه المحتوى بقالك فتره وعايز تحسن اللي عندك، او لو انت بقى عايز تجيب احسن حاجه تديك احسن جوده سواء صوت او اضاءه. خلينا نبدا. هنروح الاول على امازون يو اس في امريكا بحيث نشوف السعر بالدولار كام، وفي نفس الوقت هسيب لك في التعليقات تحت اللينكات لامازون اللي هو قريب ليك بحيث انت تشوف الاسعار عامله ازاي، وهديك في نفس الوقت مواقع تقدر انت تعرف السعر عامه ده سعر كويس ولا مش كويس. ففي مواقع معينه للامازون الاجنبي او امازون الدول العربيه تقدر تعرف السعر المناسب او السعر العام للمنتج ده اقل حاجه وصل له كام، فهل ده فعلا عرض كويس ولا لا. الاهم من الكاميرا الصوت. لو انت بتصور بكاميرا جودتها مش قد كده اتس اوكي، بس لو الصوت وحش دي مشكله. ففي صناعه المحتوى دايما اهتم ان الصوت هو رقم واحد. لو بتتكلم على الصوت فاحنا بنتكلم على مايك كويس. المايك ده ممكن يبقى لو بادجت، ممكن يبقى ميد رينج، وممكن يبقى حاجه غاليه. ليه المايك مهم؟ لان حتى لو انت بتستخدم مثلا، افترض ان انت بتصور بالموبايل وجيت جربت تسمع صوتك من الموبايل ده بعد التسجيل، هتلاقي الصوت عاده سيء جدا. يعني يمكن بدأ الموبايلات الجديده الايفون الجديد والسامسونج الجديد بدأوا يحسنوا حكايه الصوت، وبقى في نويز كانسليشن في الايفون وكلام من ده، فبقى العمليه احسن شويه. بس ما زال لما بتوصل مايك بالموبايل سواء وايرد او وايرلس، يعني سواء بسلك او من غير، ففي الحالتين هتاخد جوده الصوت احسن. لو انت لسه بادئ فهتلاقي عندك مثلا حاجه زي ماركه البويا. لو انت معاك بادجت شويه وعايز تجيب حاجه احسن فعندك الهولي لاند، عندك الرود، وهتلاقي حاجه زي رود اغلى شويه بس برضو جوده طبعا ممتازه. طيب خلينا دلوقتي نشوف سعر البويا والهولي لاند والرد على امازون. طبعا انواع البويا مختلفه بس اسعاره ممتازه جدا، بتبدا من $31، فده يعتبر سعر كويس جدا لمايك وايرلس، وكمان بيديك 2 مايك، فدي حاجه كويسه جدا. وتقدر توصله برضو على سواء الايفون او الاندرويد على حسب، طبعا لازم تاخد بالك من الوصله نوعها ايه بالظبط، تمشي مع ده ولا لا. لما انا جيت اعمل ابجريد للصوت فكان عندي مايك بويا وايرد بتوصله بسلك بالموبايل عشان بس يطلع الصوت كويس. لما جيت ادور على مايك جديد قلت اجيب وايرلس، فدورت على الحاجات فلقيت ايه، الهولي لاند هو زي ما تقول ايه اللي هو الحاله الوسط الممتازه جدا اللي هي بتفيدك جدا، ان هو فيه كذا حاجه. في كونكشن ممكن تجيبه يشتغل على الايفون، وكونكشن تاني يشتغل على الاندرويد. عنده فكره ان هو وايرلس ومعاه 2 مايك، المايك بتاعه حجمه صغير جدا قد الكوين تقريبا بالظبط، وفي نفس الوقت تقدر تسجل الصوت لمدى 300 متر. يعني انت لو واقف بعيد عن الموبايل او عن الكاميرا 300 متر تقدر تسجل برضه والصوت ما يقطعش، فدي حاجه ممتازه جدا. فهو يعتبر من احسن حاجات الحل الوسط. هتلاقي حجم المايك صغير جدا، في مغناطيس من ورا، فالمغناطيس ده بكل بساطه بتقدر تشيله وتثبته في هدومك، تقدر في كليبس تعمله مع لياقه القميص، في سلسله، فهو في حاجات كتيره جدا ممكن تبقى مميزه جدا. فانا شايف ان ده من احسن حاجات من حيث العمليه ومن ناحيه السعر. الرينج بتاعه في حدود $100، فده يعتبر سعر وسط بالنسبه للمايكات. ممكن تجيب حاجه تانية رود ب 200 وشويه، او دي جي اي اللي هم بيعملوا الدرونز والجيمبلز والكلام من ده، هم برضو بيعملوا مايك، والمايك بتاعهم كويس جدا، بس هتلاقي السعر اعلى شويه. فهو ده يعتبر السويت سبوت اللي هو ما بين العالي قوي والرخيص قوي. لو انت عايز حاجه في الايكونومي خالص يبقى انت هتروح على البويا. البويا برضو بيعملوا وايرلس مايك. انا ما جربتوش الصراحه، جربت الواير بتاعهم وهو شغال، يعني مش هقول لك ان هو المستوى فظيع، بس هو في الاخر ايه، يعني لو حاجه وايرلس ومعكش البادجت المناسب يبقى البويا هيبقى ممتاز في حاله زي كده، وممكن ده يبقى الحل الافضل. العالي بقى هتلاقي عندك الرود او الدي جي اي. الرود هتلاقي سعره بيبدا ابتداء من $240، فهو اكتر من ضعف الهولي لاند. طبعا جودته ممتازه ما فيهاش كلام، بس هو على الستايل القديم اللي هو فيه بلوك مربع كبير، هتعلقه على التيشيرت بتاعك هيبقى شكله مش مظبوط، هياخد التيشيرت وبيقع، لازم تعلقه في حاجه فيها كولا هيبقى احسن، كلام من ده. او الدي جي اي برضو من الحاجات المشهوره جدا، الدي جي اي اللي هي هم عادة الدي جي اي مشهورين في عمايل الدرونز، في الجيمبلز، في الحاجات دي، فهم برضو عاملين المايك ده الوايرلس، بس هتلاقي سعره عالي. فانا من وجهة نظري الهولي لاند هيبقى احسن حاجه كحل وسط. لو انت بادئ البويا ممتاز، النيور بيعملوا حاجات برضو كويسه جدا، بس الهولي لاند بقول لك هو الحل الوسط اللي هتبقى انسب
من ناحيه السعر ومن ناحيه الجوده ومن ناحيه السهوله والاكسسوري اللي فيها. وهسيب لك في اللينكات تحت الانواع اللي اتكلمنا عليها واسعارها، بحيث انت برضو تقدر تقارن السعر عامل ايه، هل السعر ده مناسب ولا مش مناسب، هل هو فعلا عليه تخفيض ولا لا، لان برضو الحاجات دي بتختلف من حته للتانيه. في اخر حاجه بقى هنتكلم فيها النهارده هي الاضاءه. الاضاءه من الحاجات المهمه جدا في التصوير، ان انت ممكن يبقى معاك كاميرا عاديه بس عامل اضاءه كويسه تطلع شغل كويس، والعكس لو معاك كاميرا كويسه جدا بس الاضاءه وحشه ممكن الدنيا تبوظ منك. فلازم تهتم بحكايه الاضاءه. يعني انا من وجهه نظري اهم حاجه الصوت، وتاني اهم حاجه هي الاضاءه. يعني ممكن الكاميرا تاجلها شويه، تستخدم موبايل في جيبك، الكلام ده كله اوكي، بس الاضاءه هيبقى عندك حلين: يا اما تصور بره في نور ربنا فده احسن من اي حاجه، لو انت بادئ هتبقى محتاج يكون عندك اضاءه معينه عشان تنور لك لو انت بتصور داخلي مش بتصور بره. فعندك الاضاءه من الحاجات اللي هي ممكن تبقى نسبيا ممكن تجيب حاجه اون بادجت بسهوله. فعندك في انواع زي نيور، في حاجه عندك زي الجودوكس، في انواع كتيره ممكن تجيب منها، والفروقات بينها مش فروقات رهيبه. هي فكره انك بتبقى عايز تجيب حاجه فيها اضاءه الكلفن بتاعها مختلف، يعني حاجه تديك اضاءه مايل الابيض، حاجه اضاءه مايل الاصفر، وتعمل مزج ما بين الاضاءه البارده والاضاءه الدافيه. ممكن تجيب حاجه زي ليد لايت للخلفيات، كلام من ده ممكن هيخليك الدنيا او الشكل التصوير بتاعك احسن بكتير بمجرد شويه ادوات خفيفه جدا. فلو شفنا الاسعار في حاجه زي امازون كده، الاسعار فيها عامله ازاي بالنسبه للاضاءه. هنخش اول على نيور لايت، هتلاقي اسعار بتبدا من $16 ممكن تجيب اضاءه. بس لو بنتكلم بقى على اضاءه، ممكن الرينج لايت دي في حدود $100، بس دي لا انصح فيها غير في حاجات الميك اب وكلام من ده فقط لا غير. اما عامه ما بتبقاش كويسه، خصوصا لو انت لابس نظاره ما تجيبش الرينج لايت. ممكن تجيب حاجات ليد دي في حدود $38. ممكن تجيب حاجات سوفت بوكس. عادة حاجات نيور هتلاقي اسعار بتبدأ من $15 وانت طالع في حدود $60. هجيب حاجة كويسة فيها 2 سوفت بوكس واضاءتين، واحدة دافية وواحدة باردة. تلاقي في الجودوكس طبعا لو انت عايز حاجة اعلى شوية ابتداء مثلا من $130 $150 $200 هتلاقي في اضاءات كويسة جدا. فعامة الاضاءة مش هتلاقي فيه فرق كبير او تنافس كبير نقول لك ده احسن من ده بكتير ولا ده اوحش من ده بكتير. هو على حسب يعني كاتيجوري السعر هو اللي هيفرق معاك في جودة الإضاءة وقوة الإضاءة. بالنسبة للإضاءة هتلاقي أشهر 3 أنواع في الإضاءة هم النيور، ده بالنسبة لو أنت اون بادجت وعايز بمبلغ بسيط جدا. لو عايز تجيب بقى حاجة كواليتي حلوة فعندك الجودوكس وعندك الأبيتشر، هم دول تقريبا أحسن ماركتين في السوق من ناحية الإضاءة، بس دول هيبقوا أغلى شوية. هسيب لك لينك لل3 أنواع دول، الكاتيجوريز مختلفة، سواء أنت لسه بادئ وعايز حاجة رخيصة، سواء وسط عايز حاجة بروفيشنال وجامدة جدا. هسيب لك لينك تحت فيها التفاصيل كلها بحيث تقارن السعر وتشوف السعر كام في الوقت الحالي. اهم حاجه في الموضوع ده كله، ممكن تكون مش محتاج كاميرا بس محتاج مايك، او ممكن تحتاج اضاءه. احسن حاجه انك تبدا بالموبايل اللي في ايدك وتحسن في الحاجات اللي هي خاصه الاكسسوارات، ممكن تحسن لك القصه كلها. يعني لو معاك موبايل ومعاه جيمبل احسن ما يكون معاك مثلا كاميرا من غير ايمج ستابلايزيشن، فدي من الحاجات اللي لازم تحطها في اعتبارك. ممكن يكون محتاج اس دي كاردز، لو انت مثلا موبايلك بياخد الاس دي كارد وعايز ذاكره فممكن تكون محتاج اس دي كاردز. ممكن محتاج اكسترنال هارد او اس اس دي زي مثلا حاجات السامسونج. ممكن دي اللي تبقى حاجه محتاجها انك هخزن الفيديوهات بتاعتي فين، فمحتاج ذاكره خارجيه، اما اجيب 1 تيرا 2 تيرا 5 تيرا على حسب بتاع بتصور قد ايه. ممكن تبقى دي الحاجات انت محتاجها في وقت زي كده، مش الكاميرا خالص. عموما لو انت بادئ النهارده رايي ابدا بموبايل في جيبك وشوف الاكسسوارات اللي هتساعدك في التصوير. يعني ممكن يكون الترايبود هو المهم في الحاله دي، ان اصور صور ثابته. لو انا بصور مثلا فيديوهات طبخ ومحتاج حاجه ثابته تصورني من فوق، فمحتاج مثلا استثمر في الترايبود اكتر، اجيب ترايبود كويس ويكون فيه اللي هو البار اللي هو تقدر تصور بيه من فوق لتحت فتقدر تطلع صور كويسه. ممكن تكون محتاج جيمبل لان انت بتصور بره كتير وبتعمل فلوجز وكلام من ده وعايز صور تبقى ثابته، فممكن مثلا لو مثلا معاك موبايل ما فيهوش ايمج ستابلايزيشن زي اللي في الايفون مثلا من اول ايفون 14 15 16 وهكذا، ده فيها انبودي ايمج ستابلايزيشن ممتاز جدا، بيبقى زيه زي الجيمبل. اما لو معاك مثلا موبايل تاني ممكن تبقى محتاج تجيب جيمبل. ففكر انت محتاج ايه، مش لازم تفكر هي الكاميرا. الكاميرا مهمه بس انا الموبايل فيه كاميرا وبيصور 4K فكده يبقى تمام. الاضاءه مهمه، الله بس انا ما عنديش اضاءه وما عنديش فلوس اجيب اضاءه، طب انا ممكن اصور بره. ممكن تقول لا طب انا مش محتاج صوت، انا محتاج الصوره احسن. لا، الصوت اهم من الصوره، خد بالك من الموضوع ده. عامه هتلاقي لينكات تحت فيها المنتجات اللي اتكلمنا عليها النهارده بالشرايح بتاعتهم كلها، سواء انت لسه بادئ وعايز حاجه رخيصه، سواء عايز حاجه وسط، سواء عايز حاجه احسن حاجه في السوق.
ده الاختيار يعود ليك، بس ما تشتريش حاجه غير لو فعلا انت محتاجها. الاهم من ده كله انك تبدا صناعه محتوى، وما تبقاش مستني ان انت تشتري الكاميرا الفلانيه او المايك الفلاني او الاضاءه الفلانيه عشان ابدا. انت تبدا باللي عندك، واهم حاجه انك تبدا النهارده على طول. انت اساسا لو عايز تبدا محتوى ممكن تبدا بالموبايل فقط لا غير، والموبايلات حاليا تعتبر اكنها استوديو متحرك. لو عايز اعمل حلقه عن ازاي تعمل محتوى من الف للياء عن طريق الموبايل فقط لا غير، اكتب لي في التعليقات تحت. ولو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لنا لايك وتشير الفيديو وتشترك في القناه، ونشوفك الحلقه الجايه.